هاي بنات، حلقة جديدة من مكياج بنات. اشتقت لكم. وقبل لا أبلش لازم تشوفون الست، ايش رايكم فيه؟ ترى كله عشانكم. انزين، وبعد أبيكم تستمتعون بالست. وبضيفتي اليوم كانت من قبل موجودة على مكياج بنات، وانتم كنتوا تبغوني أصور وياها. تدرون منو؟ نطر شوي. بنات لا تنسون تشتركون بقناة ميبلي نيويورك ميدل إيست، وبعد تنطرون سؤال الحلقة عشان تجاوبون عليه وتتركون الجواب تحت بالكومنت بوكس. أما الحين ضيفتي صارت موجودة، نورة. مرحبا لجين. أهلاً. مرحبا بكل اللي دا يتابعونا اليوم، شكرا وشكرا لجين على الاستضافة. حبيبتي حياك الله. بصراحة استانست من حلقتك ويا صفا. أنا أكثر. اي، فالحين أنا حدي متشوقة إنك تكونين وياي، وأبيك تقولي ايش رايك بالست نورس؟ حلو، حبيت تغيير الألوان. يمكن أول شيء لاحظته من فتت هو بالضبط. الوردي صار أزرق، فجميل. هذا كله عشانك وعشان متابعينا. صدق. شكرا. بعد شو تريدون شفتوه؟ وبنات انصحكم تكملون متابعة الحلقة لأن فيها تشالنج حد عجيب. التشالنج هو اي ان عندنا 3 دقائق اوكي. وفيها منو اكثر وحدة تقدر تحط طبقات من الميك اب. يا سلام، شفتي شلون؟ هذا التحدي الحلم، يعني واحد يحلم به. بالضبط، حق اي وحدة تحب ميك اب ايه، هذا التحدي لها. لان احنا دائما نعاني قللوا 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 اوفر. فاخيرا احد اخيرا فهمنا. عندي فرصه احد يقول لي حطي. بالضبط بالضبط. صار وقت التحدي بنات. تدرون احس منو ممكن يفيده هذا التحدي؟ حق البنات اللي مثلا راجعين من دوام وتبي تعيد على لوكها، صح؟ بالضبط. او حق اللي مثلا عندها مناسبه بس ما لها خلق على قولتهم تشيل الميك اب وتبي تحط فوقه. فصدق يعني راح تشوفون الحين نصايح وتطبيقات حق اللي يبون يعيدون على ميك ابهم. تمام. ايه ولا تنسين ان ترى بس عندنا 3 دقائق اوكي. عشان نضبط فيها الميك اب ونبي صدق نتيجه حلوه. تمام. أوكي. انا ما مسوي قبل 3، مسوي 5، مسوي 10. 3 هاي جديده. يلا خلينا نجرب. يلا. والحين اختاري منتج راح تبلشين فيه. شنو؟ انا حبلش بالعيون. يلا. راح استخدم التولو تمتيشن، بس بما انه لابسه اليوم وردي فراح استخدم هاي اول شيء للعيون. حلو. وبعدين هاي. حلو. اوكي. انا طبعا سمحت لك انك تغشين، انزين؟ لا ما يصير. فخليتك تختارين البرودكت قبل التايمر. فالحين يلا راح نبلش التايمر. تمام. يلا تايمر 3 دقائق شغلوه. يلا بلشي. انا راح استخدم انستنت ايج ريوايند. راح استخدم هذه الدرجة عشان طبعا كالعادة ابرز خدودي. انا راح ادمج هذا على الكثره مال الجفن. لحظة ترى غش. اخترعوا هذا الوقت. الدنيا حظوظ حبيبتي. هسه انا هذا عندي اندمج. هسه اريد هاي انتي الحين قاعد توتريني سريعة سريعة ما شاء الله. ذا نودز من ميبلين. انا ما ادري شنو احط. اوكي راح احط حمرة. راح استخدم هذا اللون لبر. يما اشكر انتي راح تفوزين. ما ادري. يلا خلصت. خلصت انا هم. انتي قاعد تتركين الفرشة وياي غشاشة. بس لا صدق حريتيني بالشادو الوردي، ابي الشادو الوردي. زين خلي بس اخذ منه هذا واخذيه. يلا هاج. ايه خلي بالنا. وشوفوا لان مكياجي اوريدي لونه برتقالي وحطيت لبستيك وردي، فشنو راح اسوي؟ راح نقلبه وردي اللي فوق. ظل احكي. اوكي. انتي قاعد تغشين، قاعد تتركين وياي. لا والله. انزين. هسه اني بعد لي خدودي انا بعد فراح استخدم بعد نفس البالت. انا حيله حبه ماستر بلاش. انزين. وراح احط كان كله يمشي مع لون الحمراء.
شفتي استخدمي ماستر كروم جربتيها؟ طبعا جميله مو؟ ذهب سائل بالضبط. هذا احسن وصف. والحلو فيها ان بنات ما تكون اوفر، كأنها قطعه من الوجه بس طاحت عليها الشمس كذي، عرفتي؟ حيويه ينطي. بالضبط. خلص الوقت يا نورس. خلصت. بدعتي متت. بدعتي. شكراً. شنو هالميك اب؟ تذكري انت فايزه عليه. صدق؟ انت رايك؟ اي مع ان انا ما ركزت وياك، بس شوفي مكياجك شكرا. ما شاء الله. شوفي نفسك انت. اي انا ناعم يعني ما مداني اسوي هذا كله. واو شكراً. واو والله بنات، استقتلت والله بصراحة. بنات لو تجوني تشوفونه على الطرف نار. شوفي مع ان ادري ان احنا خلصنا، بس صراحه هذه المسكره لازم اعلم البنات عليها واعلمك عليها. بدل غش اي. اي والله وعد. بس هاي العدلات بس- على الواحد. يلا اوكي يلا حطي معي. انزين المسكره هذه بنات حيل حلوه لانها بلدبل. راح تلاحظون ان الفورمولا مالتها كريميه، فراح تقدرون تبنون عليها بنص اليوم. ف يلا فمثالي للي دا نسويه اليوم. يس ريحتها عجيبه. خبر. شوفوا شلون طلعتني الموش تحت طالع. تدرين اذا ولو قاطعتك، اذا تشوفين الميسوالات مالتي مرطب جوز هند، المسكارا جوز هند، نايس. الشامبو تحبين كله. جوز الهند. نايس. بس والله شوفي الرموش اللي طلعتهم لي شلون قاعد تشوفون بنات، صح؟ مع انه ترى انا اوريدي حاطه مسكره ومن الصبح. هسه انا راح اصير لجين عجيبه. عجيبة. بس لا تطوخونه. ايش رايك فيني؟ خلص. حلوه صح؟ تخبل. اي حيل حلوه. حيل حيل صدق يعني. عندي شو اسمه ملاحظه اريد اعطيها للبنات. في شنو؟ حال حطوا مسكارا هوايه جوا وتكتلت، اخذوا اي قلم حواجب هذا من ميبلين، تفتحوه بهاي الفرشات اللي هي مثل فرشات المسكارا وهي نظيفه، بس يحركونه بس تمشون فوق الرموش حتى بس نايس. تفتحوها حتى لا تصير. عقب ما تنشف ولا قبل؟ يفضل قبل، بس بعد او قبل بصراحه ما نفس تفرق. الشيء. اي ونورس لاحظت انك حطيتي نفس لون حمرتي. اي نفس هل انت بواقه ولا عجبك اللون؟ لا هو عجبني، استخدمته حتى مره سابقا هذا اي اللون. توني بقول لك بس شيء كلش حلو. ما يطلع. تكفين اول مره حطيتيه مع صفا ايش كثر قاعد وياك؟ اول لين حتى عقب ما مسحت الميك اب. يمكن الثاني يوم انا سبحت يلا افضل. بالضبط. تخيلوا بنات يقعد وياكم، انا اقول لكم فوق 16 ساعه، مع انه هي مكتوب عليه 16 بس هي صدق فوق 16 ساعه ما تطلع. ما تتحرك. وهذا الشيء حلو يعني حق مناسبات ولا اعراس ولا دوام. طبعا صدق يعني. فانصحكم فيها. اي اكو شغله بدي اقولها، انه شوفوا اللون يعني شلون مختلف صدق عليك وعلي. حيل. فدرجه البشره، درجة لون الشفايف الأصلية أحس بالضبط، تفرق. والاندرتون او صدق. الدرجه مال البشره اذا هي بارده حاره متوسطه او معتدله، كله ياثر على اللون شلون ينعكس على العين. نايس. فحلو. أبي أذكركم سؤال الحلقة هو كم برودكت أنا استخدمت وكم برودكت نورس استخدمت، عشان أغششكم ترى هي فازت علي. لا أكيد. أي. اوكي. انزين الكترول قال لي أتغش مثل ما العصفوره. انزين المهم استمتعت وياك حيل بالحلقه جدا وانا انزين، أكثر. وصدق مستانسه ان رجعت حق مكياج وبنات قاعد تقول ان انا استخدمت منتجات حلوه. فصدق انا سعيده واتمنى صدق انكم تكون عندكم نفس هذه التجربه، تجربون المنتجات وقولوا لنا ايش رايكم فيها. وبس كذا خلصنا. شكرا لجين، شكرا مره اخرى على الاستضافه حبيبتي. كلش فرحت وكلش تونست وياك من صدق. بعد قلبي. وشكرا لكل اللي تابعونا اليوم. شكرا طير النورس طبعا اكيد راح يكونوا موجودين، ما انساهم وين ما اروح. وبس ثانك يو بنات فور واتشنج، نشوفكم ان شاء الله بالحلقات الجايه. ولحظه اوكي قبل لا نخلص لازم نذكرهم انهم يشتركون ويسوون سبسكرايب بالقناه ويتركون كومنت تحت بالاجابه، وهم بعد اتركوا كومنت.
بس اي شو تحسون كتبوا، شو تفكرون حسوا. وبس. تكبيرات فور واتشنج، نشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي.